أشدو وأرفع رايتي أسمو بصون عقيدتي فلتسمعوا جمعيتي عزي فيا دنيا اشهدي عزي فيا دنيا اشهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الطاهر الأمين. قال الله تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. هكذا وصل الشهر الكريم بالبركات والحسنات والأنس والمواساة والخير الفياض والعطاء المزداد، كالضيف المحبوب والوافد المنتظر المرغوب. ثم انقضت أيامه وانتهى صيامه وقيامه، وبقي من الصيام المندوب يذكرنا بحلو زمانه وطيب إحسانه. وجاء العيد السعيد، الفطر المبارك، يحمل إلينا الفرحة بالطاعة والسعادة في العبادة، والذكر بالتكبير، والشكر للعليم الخبير. إنه العيد يوم فيه البركات الدافقات والحسنات الزاخرات، عيد لنذكر نعمة الله ولنعظم ذات الله على ما أعطى وأسدى ووفق وهدى. لو كانت الأمة في سراء أو ضراء، فالفرح في هذا اليوم فرحة العبد بفضل الله، لا باللهو العابث ولا بالإسراف بالشهوات والملذات. إنه يوم يقول العبد فيه لنفسه: أنا لله عبد. من عليه الله بإتمام الصيام واستكمال عدة ما فرض الله. السرور في يوم العيد على كمال رتبته هو للتقي النقي، لمن عمل بالجد والاجتهاد في شهر الخير. السرور بكماله بالعيد هو لمن صام فأحسن وصلى فأتقن، يعلن فيه أنه على الطاعة حتى تكون الطاعة الوارث منه. فرمضان ليس حد الطاعة ولا نهاية العبادات. رمضان زمان يشحذ فيه العبد همته ويستعد عزيمته، يشمر عن ساعد الجد ليزيد في حظه من الخير، ويبني على ما وصل إليه بعد رمضان ويثبت عليه بلا كسل ولا ملل، بانتظار أن يحييه الله إلى قابل ليزداد منه نورا على نور. خاسر من بادر بعد انقضاء رمضان ليرجع في يوم العيد إلى لهوه ولعبه والغرق في الملذات والرغائب وكأنه تفلت من عقال. فالزم عبد الله طاعة الله في العيد كما في رمضان وغيره، فأنت مكلف مسؤول ومحاسب عما أنت فيه مشغول. كم من ساه غافل ظن أن موعده مع الموت بعيد، ففاجأه ملك الموت في يوم العيد. كم من طويل الأمل عاجله الأجل، فاجعل عيدك في حب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، وفي صلة الرحم وعيادة المريض وعون الفقير وبر أم وأب وإحسان إلى من أساء وعفو عمن ظلمك وإعطاء من حرمك. هكذا نودع رمضان، وهكذا نستقبل العيد السعيد. أمة لاهية في أعيادها لن تدفع كف الظالم عن بلادها. أمة تنام عن همومها وتستيقظ على خلافاتها لن تكون حصينة في عيون أعدائها. فليكن فرحنا
بأننا من أمة تأمر بالمعروف ولا تخشى أن تقول للظالم يا ظالم، من أمة تؤمن بالله وتقتفي آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم، من أمة يتحاب أبناؤها يتزاورون ويتهادون، لا مدابرة ولا مقاطعة ولا تجافي، إخوة في الله يتمسكون بالعروة الوثقى ويتعلقون بحبل الله المتين. عندها سيكون فرح العيد مجبولا بعز الدين وكرامة الانتماء إلى الأمة التي جعلها الله خير أمة أخرجت للناس. هنيئا لنا عيدنا، وهنيئا للمؤمنين في مشارق الأرض ومغاربها، عيد سعيد وفطر مبارك، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله، الله أكبر.